Bon، في الجمعة الخرجه الاولى نبدا قرسانه على الاخر، بعد ça va، ندخل ال mode. حتى في ال classe من بعديكا genre نقرس، en fait ça va، ماهيش بارده. Juste انا باش نوقف نجم نحي السويت نتاعي خاطر ما عادش بكري عليا جمله، نعزل 11 وربع. Bref، قلت لكم من الاول تقولوا لي bonne chance وتقولوا لي ما نعرفش، تبعثوا لي شوية شوية نجاح معاكم. خليني يوفى هالعام ونرتاحوا بربي الناس الكل. شو نقول لكم اخر؟ كنت نقول لكم حكايه، نعلمكم زاده اللي انا المرة اللي فاتت شنو صار لي في l'hôtel. انا شعري نظيف mais j'avais des boucles اللي طاحوا لي وما كانش عندي حتى شيء، donc جيت للبيت اللي قلت لي شعري طفله وكل و j'avais pas de shampoing. في بالي جبت، خي طلعت ما جابتش. غسلت شعري بشامبو تاع l'hôtel من غير après-shampoing. لتوا ما غسلتوش. قولي علاش؟ وقتاش تحب نغسلو؟ وقتاش؟ اي نسيت شنو كنت نحكي. نسيت، فما مرا قولتها في القاعة وهي normale على الاخر، القاعة شنو عملت لي حسيلو. قلت لكم عاد غسلت شعري بشامبو نتاع l'hôtel خاطر j'avais pas le choix، ما عادش بكري وقتها فما خاطر l'événement c'est bon باش يبدا، ال festival باش يبدا، وانا ما احنا ما عادش بكري علينا، donc عملت ب shampoing l'hôtel. قلت c'est كي راح نغسل و le lendemain كي روحت directement vraiment مشيت للمطار direct. معناها وصلت البارح direct دخلت، j'avais pas le temps vraiment خاطر نعدي le lendemain، donc قعدت نقرا وحليت دبشي وكل و déjà نلقاها ça y est، معناها مخرة على الاخر. وقتها كل يوم normalement اليوم لازم un masque. ما نحكي لكم شعري والله vraiment عذبتو عذبتو الحق، يشكي من ربي شعري. وريتو والله شو ريت كي نجي نحكي معاكم على c'est que je suis de bonne humeur خاطر je suis pas du matin جملة، même si je déteste الكلمة. حطيت لكم filtre mais كهو، هذيك هي الدنيا. عملت écran و c'est super فيك. قلت لكم عملت écran و كل l'essence واش اسمه هو هذيك كل baume à lèvres يبدا teinté شويه، حاسين نسيت شنو اسمه. Bref، هذاك عملته كهو. Donc have a nice day، نحبكم و à toute. نقول لكم شنو عملت parce que السلك تولي normalement هذا عندها réflexion ما تنجم نزيد عليه خاطر هذيك هو الدنيا. اي مش نكد عليه ولا تقولوا لا. هاي bisous. I'm kicking back and I'm vibing. I'm chilling. I'm good. Re كنت شو نقوم تا نعمل des stories، من بعد قلت علاش باش نقوم انا كي قعدت وما بيناتناش après tout. كلكم تبعثوا لي في des messages شعملت شعملت شعملت. والله ça s'est bien passé الحقيقة، je suis contente، ça va، c'était rapide والحمد لله فرحانة. روحت حاسيلو chaos technique، عينيا نغزرلهم في الكاميرا مش صادقة est-ce que هما كيكا ولا بالحق مانيش فاهمة. حطيت فيلتر في الحالات الكل باش نحطو الفيلتر كهو. حطيت حاجة ناكلها، تفرجت شي حاجة توا و تعرف الفازة فيش شنو اللي مازلت نعطي اخي بحسس كي تكمل devoir ترتاح منه انت مازلت عندك حاجة اخرى. كاو لازم نسترجع شوية قوة الحقيقة، c'est bon، j'en peux plus. عندي 3 ايام هكايا.